بعد التدهور والإهمال الذي وصل إليه مستوى تعليم اللغات في المدارس المصرية، يلا سمعوني. Thank you very much. Hey, excuse me. هي اسمها very much مش very much. انت مين حضرتك عشان تقتحم الكلاس؟ كلاس؟ اوه شيت. طيب خلينا بس في فيري الأول. انت مين؟ أنا مصري. وعامل فيها فورنر ليه لما انت مصري؟ الفيري ماتش قال ثانك يو فيري ماتش. Thank you very much. جاء لسانتر فرانسي ليساعد في معالجة تلك الكارثة. بدأت الفكرة على يد الأستاذة سمر سالم وزوجها الأستاذ يسري يوسف، حيث رأى الزوجان أن اللغة الفرنسية غير مدعومة بالقدر الكافي في مصر بالرغم من أهميتها، على عكس اللغة الإنجليزية التي تتميز بوجود الكثير من المراكز والأماكن التي توفر تعليمها. فقرر الزوجان فتح لسانتر فرانسي كأول مركز يدرس اللغة الفرنسية ويساعد الطلاب في مناهجهم الدراسية المدرسة باللغة الفرنسية. يجب ذكر أن هدف لسانتر فرانسي لا يقتصر فقط على تحسين اللغة الفرنسية، بل أيضا تربية جيل نشأ في زمن يفتقد للقيم والمبادئ. ويتيح لسانتر فرانسي لأطفالنا فرصة ممارسة اللغة الفرنسية مع غيرهم من الأطفال من خلال أنشطة مبتكرة يحبها الأطفال ويستمتع بها في فترة الصيف، بالإضافة إلى فصول لتجهيز طلابنا لخوض امتحانات الدلف، وهي امتحانات للغة الفرنسية معترف بها عالميا. ولأننا أصبحنا في عصر التكنولوجيا، فلم ينسى لسانتر فرانسي أهمية مواكبة العصر، فيقدم لأطفالنا اليوم فرصة تعلم برمجة الروبوت. إضافة لهدف المركز ببناء جيل فعال، فلم ينسى لسانتر فرانسي شباب اليوم، حيث يقوم مؤسسيه بتشجيع الأنشطة الشبابية كالأنشطة التطوعية، فيسمح لهم بعقد اجتماعاتهم الأسبوعية في المركز. ولم يتوقف طموح المؤسسين عند هذا الحد فقط، فهم يسعون الآن لدراسة فكرة تأسيس مكتب في المركز للترجمة الفرنسية المعتمدة وعمل أنشطة لمساعدة الأجانب الناطقين باللغة الفرنسية. عند دخولنا للمركز سنجد أن الجو السائد داخل المركز هو الجو العائلي، حيث أن العلاقة بين الطلاب والمدرسين هي علاقة أخوة مبنية على المحبة والاحترام والتقدير. فالطريقة المستخدمة هي طريقة الإقناع وليس الإكراه، وذلك لأن الكل يسعى وراء هدف واحد، وهو نشأة جيل سوي ذو شخصية إيجابية وفعالة. فترى أن كل شخص في المركز يحب ما يفعله. بدأ المركز بمعلمتان أو ثلاثة فقط، ولكن مع الوقت تطور الأمر وأصبح الآن لديه عدد لا بأس به من المعلمات، ويسعى لتعيين المزيد، وكذلك عدد الطلاب. ففي بداية الأمر لم يكن هناك الكثير من الأطفال، ولكن اليوم متى تذهب تجد هناك العديد من الأطفال. ويوفر المركز أيضا إمكانية تأجير فصوله لمدرسي المدارس للدروس الخصوصية. ولأن النجاح ليس بالأمر السهل، فيتوجب علينا ذكر الصعوبات التي واجهت لسانتر فرانسي. فكما بدأ لسانتر فرانسي بعدد قليل من الأيدي العاملة، بدأ أيضا بالقليل من الأدوات المادية، فيمكننا القول بأنه بنى نفسه بنفسه، حيث أن ربحه كان يصرف على تطويره. ولأننا نعيش في مجتمع جاهل يهتم فقط بالنتيجة أيا كانت طريقة الوصول إليها، فلقد واجه المعلمين نماذج لا بأس بها من أولياء الأمور الذين يضربون أطفالهم ويعاملونهم بطريقة لا حضارية، اعتقادا منهم بأن الغاية تبرر الوسيلة، وبأن تلك هي الوسيلة الوحيدة لتلقين صغارهم. فلم يكن تغيير تلك العقيدة السائدة وإقناع هؤلاء الأهالي بأن لأطفالنا حق علينا وأن الأمور لن تسير إلا بالتراضي أمر سهل. ولكن يمكننا اليوم وبكل فخر أن نعلن أن أسرة لسانتر فرانسي قد نجحوا بالفعل في تغيير وجهة نظر بعض الأهالي وإنارة بصائرهم، وبالتالي تحسين نفسية العديد من الأطفال. وبهذا تكون أسرة لسانتر فرانسي قد أخذت خطوة كبيرة نحو إصلاح فكر مجتمعي خاطئ وساعدت أطفالنا على نشأة سوية تعطي لطفلنا حقه واحترامه.
وختاما لهذا الفيديو نريد أن نقول أنه إذا أردت إصلاح أمة فعليك إصلاح أطفالها أولا، لأن هؤلاء الأطفال هم مستقبلها.